ما بقى والو على احتفالات راس السنة. الناس كاملين فرحانين وكتوجد. كاين واحد الفئة ديال الناس اللي كتحتفل بحلول رأس السنة الجديدة ونهاية السنة القديمة، وكاين واحد الفئة اللي كتقول باللي حرام وما يمكنناش نحتفلوا بهاد السنة الجديدة نهائيا. ولكن واش حنا عارفين شنو هو احتفال رأس السنة؟ وواش بصح حرام؟ وشنو الفرق بينه وبين الكريسماس؟ هادشي اللي غادي تشوفوه معايا هاد النهار في هاد الفيديو. تعتبر الاحتفال بالكريسماس هو ثاني أهم الأعياد المسيحية بعد عيد القيامة، وهو تذكار ميلاد السيد المسيح، وكيحتفلوا به المسيح يوم 25 ديسمبر من كل عام. كتبدا الاحتفالات من ليلة 24 ديسمبر ونهار 25 ديسمبر. دابا عرفنا شنو هو الاحتفال الكريسماس، ولكن شنو معنات كلمة كريسماس؟ كيقولوا بلي الكريسماس هي كلمة إنجليزية وكتكون من جوج الكلمات. الكلمة الأولى هي كريست، والمعنى ديالها هو المخلص وهو لقب للمسيح، والكلمة الثانية هو مس، وهي مشتقة من كلمة فرعونية المعنى ديالها هي ميلاد. كل شي كيعرف وكيشوف باللي احتفالات الكريسماس مقترنة بشجرة الصنوبر. اجيو، واش عرفتوا علاش كيحطوا الناس اللي كتحتفل بالكريسماس هاد الشجره؟ انا غادي نقول لكم. ديك الشجره كتعتبر من بين مظاهر الاحتفال بالكريسماس، وكتزين هاد الشجره بزاف ديال الالعاب والحلويات والجوارب يعني التقاشر. وهاد الشجره كتعبر عن رمز الحياه والنور، وكتحط في البيت قبل العيد بعده ايام، وكتبقى حتى عيد الغطاس. هادشي عرفناه، ولكن اللي مازال ما عرفناه هو علاش الناس اللي كتحتفل بالكريسماس كيجي عندهم بابا نويل ويعطيهم بزاف الهدايا. ولكن شكون هو هاد البابا نويل؟ بابا نويل اولا سانتا كلوز هو شخصيه خرافيه مرتبطه بالكريسماس. سانتا كلوز معروف بانه رجل عجوز غليظ، حيه ديالو بيضاء، وكيلبس اللون احمر بخيط بيض طويل في الوسط ديالو، ولابس حزام كحل وطربوش نوم احمر، ومعاه كيس حمر كبير عامر بالهدايا والحلويات. ولكن بابا نويل راه كاين في الحقيقه، واتخذت القصه ديالو من قصه واقعيه من قصه القديس نيكولاس، وهو اسقف ميرا وعاش في القرن الخامس الميلادي. وكان القديس نيكولاس كيقوم في الليل وكيوزع الهدايا ديالو للفقراء والعائلات المحتاجين بلا ما يعلموا هاد العائلات شكون اللي وزع عليهم هاد الهدايا. وصادف ان هاد القديس هذا توفي في ديسمبر. واللي بغينا نعرفوا دابا شنو سبب الاحتفال بليلة رأس السنة. كيحتفل المسيح بعيد رأس السنة الميلادية كيوم ذكرى ختان يسوع، واللي مازال كيحتفلوا به في الكنائس. وكتحتفل الكنيسة الرومانية الكاثوليكية في هذا اليوم بذكرى مريم والدة الإله. وفي الوقت الحالي كنشوفوا بزاف د الناس سواء مسلمين مسيحيين او يهود كيحتفلوا بحلول رأس السنة بإعطاء الهدايا، زيارة الأقارب، وبزاف ديال الطقوس اللي كتعتبر عادية عند بزاف ديال الناس. كان هو هذا الفيديو ديال هذا النهار. السؤال اللي غادي نطرح عليكم، واش حتى نتوما كتحتفلوا برأس السنة؟ وشنو هي الطقوس والعادات اللي كتقوموا بها في الاحتفالات ديالكم؟ نتلاقاو في فيديو جاي. السلام عليكم.